شغل ايه؟ عم شغل ايه؟ روق عم بس كده. روق شغل اصلا. روق نشط حيوي مين؟ انا اسمي ملك عدل المحامي على سن ورمح، وبقول لك لما تيجي هو على سن حارس العقار والرمح ليك طبعا. حارس العقار مش هيدخلك من العماره. ايه بقى اللي تلادب طيب اللي احنا فيها دي بقى؟ ايه بقى الكلام ده؟ لا انت اللي بدات تقول لي تلادب، فما تقوليش ادبي عشان ما تقوليش ادبي. طيب يا جماعه كده كده، طب خلينا ندي